قال فأسجد بين يدي العرش وأحمده جل جلاله، فيقول لي ارفع رأسك، سل تعطاه، اشفع تشفع. اسمع الآن، فيقول صلى الله عليه وسلم: يا رب ائذن لي، ائذن لي بكل من قال لا إله إلا الله. فيقول الله جل جلاله: هذه ليست لك، وفي رواية: ليست إليك، وعزتي وجلالي وكبريائي لأخرجن أنا من النار كل من قال لا إله إلا الله. هذا ربكم، هذا ربكم هو أحق من عبد، أحق من ذكر، أرأف من ملك، أنصر من ابتغي، أجود من سئل، أوسع من أعطى. هو الملك لا شريك له، هو الفرد لا ند له، كل شيء هالك إلا وجهه، لا يطاع إلا بإذنه، لا يعصى إلا بعلمه. يطاع جل جلاله فيشكر، يعصى فيستر. أقرب شهيد، أدنى حفيظ، حال بين النفوس، كتب الآجال، نسخ الآثار، القلوب له مفضية، السر عنده علانية. لا تراه العيون، لا تخالطه الظنون، لا يصفه الواصفون، لا تغيره الحوادث، لا يخشى الدوائر. يرى ويسمع كل شيء، يرى ويسمع دبيب النملة السوداء على الصخرة الصماء في الليلة الظلماء، ويرى ويسمع خرير الدم في أوداجها متنقلا من مفصل في مفصلي. يعلم كل شيء، يرى كل شيء، يسمع كل شيء، خالق كل شيء، لا يعجزه شيء، وهو على كل شيء قدير جل جلاله. أول بلا ابتداء، آخر بلا انتهاء. أول ليس قبله شيء، وآخر ليس بعده شيء، وظاهر ليس فوقه شيء، وباطن ليس دونه شيء. يعز من يشاء، يذل من يشاء، يرفع من يشاء، يخفض من يشاء، يعطي من يشاء، يمنع من يشاء، يحيي من يشاء، يميت من يشاء. أظهر الجميل، ستر القبيح، لا يؤاخذ بالجريرة، هو جل جلاله ربنا. فقولوا لا إله إلا الله.